سلام البنات، جيسبر كو فيزافي تري بيان. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. جبت هذا الفيديو تكمله للفيديو السابق ولا الفلوق السابق باش نكملوا التحبيسات تاعنا مع بعضنا. الوغ في هذا الفيديو ديتكم معايا الحانوت تاع لي غارنيتور بالنسبه للبنات اللي حابين يشريو دي تروك هكا في الصالون ولا لي شامبر تاعهم ولا لا شامبر كوشي اوسي، ولا ثاني البنات اللي مقبلات على الزواج يعني يحبوا يديو معاهم دي غارنيتور ملاح وقمه. جاي في لاكوتي هذه في الدوره اون فاس لا ميزون دو كولتور تلقاو ثم حانوت تاع لي غارنيتور تبيع واحد لي تروك يهبلوا. شفت معاكم هذا عجبت لي هذا جوغ غارنيتور شكل فاز ولا انا عجبوا لي هاد لي بيجو 3 يتباعوا هكا اونصامبل. يبيع ثانية لي غاف يبيع بالنسبة للبنات قرب عيد الحب، البنات اللي حابين يشريو يلقاو باش يحبوا كامل عند الحانوت هذه. شفت واحد تروك عجب لي بزاف لعيد الحب دوك تشوفوه معايا. بعد هاد لا ماشين هذه مليحه غير الوحده عندها حانوت ولا اتولي تاع خياطه وتحط هكا كواجهه هكا ولا. عجب لي ثاني هذا المصباح هذا ولا شكل تاعو ما فهمتوش انا ليسونسيال هو يبان مصباح. هذا اللي عجب لي قلت لكم عليه مليح غير لعيد الحب ولا عيد زواج ولا عيد ميلاد الزوج ولا عيد ميلاد عبد هكا انسان حبيب ولا صديق ليسونسيال هكا على بالكم. هذو ثاني يعجبوا لي الفوانيس هذو تقدروا ديروهم في الدخله ولا يعني دخله تاع الدار ولا دخله تاع صالون ولا يجيو في لي كوتي تاع لي صالون. عنده ثاني سوايع ملاح تاع لا كويزين تاع لي شامبر تاع الولاد صغار. عنده مصاحف ثاني عنده تاع مصاحف سوا مصحف تقراي فيه ومنه ديكور لي دو. عنده ثاني لي بواط هذوك تاع الشرط العروسة، وعنده ثاني هاد لي فيوز هذو وهاد الشمع هذو يهبلوا هذو يشعلوا الكتريك ما همش نورمالمون بلي بيل ما همش تشعليهم بالبريكي ولا. عنده هذا تاع قلب تاع الحلوى هذا عجبني بزاف مع في الدوبي نحسبه المغلاق تاعو القفل تاعو نحس الغطاء تاعو نحسبه بلاستيكي وهو زجاج. عنده لي ليستر عنده لي كادر كيما عجبت لي ثاني واحد الفاز كبيره جايه تجي في الدخله تاع الدار ولا تجي في الكوان تاع الصالون تكون مليون ونص ولا 2 مليون. عنده بعد دوك تشوفوها معايا ثاني هذو عجبولي. عنده بزاف حوايج دي تخوك كيما راكم تشوفوا معايا. واحده كي تحب دير سورتو البنات اللي يجهزوا ولا وحده تحب تبدل الديكور تاع دارها ملت من الديكور القديم ولا وحده حابه بار اكزومبل تهز حوايج هكا معها لدارها يعني في الجهاز. يدو ثاني هذا السيرفيس هذا تاع التاي هذا ديكور بور لا ديكوراسيون برك. هذه السله هذه بالكم هذه صنع يدوي البنات كاش نهار اخلي لكم فيديو نخدم لكم فيه سله كيما هذه. اللي تحب نخدم لها فيديو كيما هكا تخلي لي تحت في التعليقات. اللي تحب الاشغال اليدويه تخلي لي تحت في التعليقات. وما تنساوش ديروا جيم وكومونتير وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد وديروا اشتراك في القناه بيان سور. اما اللي عجب لي في هذا الحانوت كامل هما هذا الشمع عجبولي بوكو بليس. هذو حاجه بريزونطابل وتشوفوا ريحتهم عندهم واحدة الرائحة وشاك يعني كل شمعة عندها ريحة تاعها المميزة والخاصة. كيما هذه ريحة شتو الزهرة هذيك تاع الخزامة ولا حاجة كيما هك هذه ريحة تشبه ريحة الخزامة. هي مش زهرة حشيشة هذيك الخزامة نورمالمون. وكاين تاع الفاني كاين تاع الفراز الروائح والمعطرات بزاف. وكاين هذو اللي تخوا ثاني تاعهم الشمع كل وحده والبري تاعها كيما هذه صغيره نورمالمون ب70 ولا 80 والكبيره ب90 وفيهم لي بري البنات انا ما بانوليش مليح. وهذه الشمعة اللي قلت لكم عليها تاع الجاسمين تاع الياسمين هذه ثاني مليحه. وننصح من هذا المنبر البنات اللي حابين يديروا مشروع خاص بهم هما ويربحوا منه فايدة كبيرة وحابين يدخلوا راس مال يعني تبداي براس مال بسيط وتدي ربح كبير. ننصحكم تبداو تخدموا صناعة الشموع. اللي حابة نشرح لها هذا السوجي وهذا الموضوع كيف تبداي تخدمي هذا الشموع وهذا
هذا الفليكوب هذا في لي بول هذا تخلي لي لتحت في التعليقات، نخلي لكم فيديو كيما هذا. كمل تطريقي مباشره للحانوت نموت عليها. حانوت تاع قش بيان سور، جايه حدا دار الثقافه لا ميزون كولتور بالنسبه للبنات اللي يسكنوا في خنشله خنشليات. هذا الحانوت فيها حوايج ملاح، وفيها لي ساك دار فيهم سولد، وفيها ثاني سراول دار فيهم سولد. اول ما دخلت اثيرتني هاد لافيست شراتها اختي. هاد لافيست شراتها اختي واثيرتني فيست شريتها انا في الغوج. يعني حطيت لكم لا فوتو تاعها هنا لتحت. هذه شريتها ب 950 الحمراء، واختي شرت لافيست هذيك ب 850. واكيد راح يساعدك انتي. وهذو لي فيست اللي عنده اللي حابين لي فيست هكا رخاص شويه ما همش حاجه طالعه بزاف، وجايين نص نص على قد دراهمنا كل واحد ومقدور، وكل واحد وظروفه بيان سور محتاج واي وحده تحب حاجه على قد دراهمها. واللي عنده ما يبخلش على روحه بيان سور، واللي ما عندوش ان شاء الله ربي يفرج عليه ويقبل حتى الفارسمون. وعنده ثاني لي سانتور هذو تاع سراول. وشريت ثاني من عنده ساك غوج حتى هو. هذا العام شريت غير الغوج من الدوبي دلاني انا نشري غير في الغوج، ما على باليش علاه ظهرت لي على الغوج. مي بربي ان شاء الله لا كولار هذه ما نزيدش نشريها نهائيا. في هذا لا فيديو شريت هذو. دوك نعطيلكم المشتريات في اخر الفيديو اللي شريتهم اللي شريتهم المره اللي فاتت كي خرجت. تسمى الفيديوهات هذو ما درتهمش على نهار واحد، لي فيديو هذو مقسمين كل مره نشري حاجه ونعدلكم معايا. قلت لكم دار في لي ساك ثاني سولد ب100 ب120 150 سا ديبون. يبيع ثاني لي فولاغ اشكال وانواع تاع الشتا تاع ربيع. يبيع ثاني هاد البونشو ولا هاد البولير ولا تاع راس اللي حابه تروح لعرس بار اكزومبل في الشتاء وتلبس لتحت دي باردار ولا دومي مانش وما لقاتش واش دير الفوق. هاد الشاغ هذا دير تشري هذو تاع الفورير. هذا الصاك اللي شريته حطيت لكم لا فوتو تاعو قدام. وقبل ما نروح لهت عيني كاون فاس لا ميزون كولتور لقيتهم دايرين معرض تاع كتب. قلت خلينا ندخل نشوف بالك يعطيني كاش عنوان ولا كاش كتاب. في الاخير يعني ما شريت والو بسكي مش حاجه ما اثيرتني مي حوايج فاتوا هاد العناوين فاتوا عليا قبل. وقبل ما نروحوا بيان سور ما كانش وحده تخرج دير شوبينغ وما تفوتش تاكل حاجه. هنايا بعد جهد جهيد وتحواس كبير وبعد ما حرقنا السعرات الحراريه كامل فتنا ناكل حاجه. هنا كنت ميته بالجوع اي حاجه ناكلها. هنا كنت ميته صح فريمون كنت جيعانه بزاف. وشفت في المنيو انا كومونديت بلا شاورما نورمالمون والله ماني شافيه بسكاي بلا شاورما وتاكوس. كلينا مع بعضنا وان شاء الله ربي يدومها نعمه عليا وعليكم وربي يحفظها نعمه من الزوال ان شاء الله. وبعدها جاتني على حاجه حلوه مالغري الجسم تاع مالغري انا مانيش من محبي الحلويات بزاف مي جسمنا ساعات يطلب حاجه حلوه. وكملتها بليك خاب وكلينا شبعنا الحمد لله. واللي عجبته الفيديو تاع نهار اليوم ما ينساش يدير اشتراك في القناه ويفعل الجرس باش يلحقوا كل جديد. واي تعليقات واللي تحبوا فيديوهات كيما هذا الشكل خليوا لي تحت في لي كومونتير. وقبل ما نروحوا بيان سور راح نعيط لكم والشريط من الفيديو السابق. اللي ما شافتش لا فيديو راح نخليه لها في صندوق الوصف تدخلوا مباشره تشوفوا. كي قلت لكم رحت الحانوت دارت سولد في لي ساك وشريت من ثم ساك غوج. وبربي لا كولار هذه ما نعاودش نزيد نشريها نهائيا بس شريت منها بزاف هذا العام. واللي عجبتها لا كولار هذه وتعجبها لا كولار هذه تخلي لي لتحت في التعليقات. والبنات حبيت نقول لكم حاجه باللي هاد الحانوت اللي رحت لها مازال راهم داير صاد. اللي حابه تشري غير تروح بس شريت من عنده ساك هذا الغوج شريته ب 100 اما هاد لافيست شريتها ب 550. ان شاء الله تكون عجبتكم. جايه طويله وجايه شغل في الكول جايه بالفورير اي تو سا. والداخل نورمال كيما راكم تشوفوا فيها سكاي ولا ما باليش هذه وش هي ولا فوكوير ولا. وشريت هذا الصاك ثاني البنات اللي قلت لكم عليه هذا عجب لي بزاف. على واش باسكو الداخل واسع تسمعوا تحبي اي حاجه تحطيها فيه يعني يهزلك بزاف حوايج. وشريت واحد الشال ب60,000 جاي حتى هو في الغوج وفيه ديبول هكا تاع تيغر. وشريتها صباط غوج على غالب سنا دورتها باطوار
شريت ثاني صباط في الغوش شريته ب350. والشعل قلت لكم شريته كاشني، هو بتي كاشني شريته ب60,000. جاي حتى هو جوغ فورير كاريش، ما فهمتش انا هذا التيسو كيما راكم تشوفوا فيها وقدامكم هذا. وشريت ثاني صباط جاي جلاسي هو، وشريته ب350 البنات. اللي حابه تعرف لي بخي صباط شريته من حانوت حدا لا غيفال البنات الخنشليات اللي يسكنوا في خنشلة. الصباط شريته من حانوت حدا لا غيفال. هاوليكم لي بوانتور قلال باسكو حاجه تاع لامبورطاسيون بيان سور حيكونوا فيها لي بوانتور قلال. والصاك شريته من الحانوت اللي حدا شامي. درت لكم فيديو اللي راح نخليه لكم في صندوق الوصف. الكاشني شريته من عند مغني، والعفاست شريتها من عند سليم. البنات تهلاو في رواحكم في فيديو آخر إن شاء الله. مع السلامة.